شيخنا الله يساعدك. بعد عمري. عيسى وبخير. باشا تقنيتي لابسات المجروح انا مو تشغل. تسير الله، تسير الله شيخنا. تعال خير. احدى الاخوات الله يستر عليها قالت ادعوا لي بالذريه، خابرتني من اهل الهاشمية الدوام بالبلديه، اعطتنا هذا الظرف. احسبهن خويا، الله يستر عليك وعلى عيالك. قالت لي خمس حق عوام 300. طبعا هاي المدرسة ان شاء الله باشر الباشر باللبخ ان شاء الله. محتاجين 150 متر كاشي و4 طن اسمنت. وآل كتاب الاخوة بالي من آل كتاب عمامنا الجبور قالوا راح نجيب لكم باكر تكرموا. ان شاء الله. اقلب اخوي، اقلب هنا، اقلب. جزاك الله خير. على هاي وقفتك واقلب عادي. شلونكم حبايبي؟